عليكم اخوتي. كنسمع هذا الصباح واحد خوينا في التواصل الاجتماعي، يعني قال لك اخوتي هاد اللحم ديال الحولي كيطيح ب 40 درهم فقط وتيبيعوه لينا ب 80 درهم، ولا حاسب ولا رقيب. قال لك الحولي ديال 46,000 فيه 50 كيلو، قال لك يعني اللحم كيطيح ب 40 درهم. وقلت علاش لا، علاش ما ندير واحد العملية حسابيه نشوف واش كلامو على صواب ولا لا. انا ما غادي نجي على الجزار، ما غادي نجي على المستهلك. بسم الله توكلنا على الله. الحولي ديال 46,000 فيه 50 كيلو، كنجيو لهنا كنحيدو 7 كيلو ديال الكرشه والترت، الترت ديال الكرشه هي 7 كيلو، كيبقى الحولي كيطيح لينا يعني في 43,000. كنجيو لهنا كنحيدو واحد 60 درهم ديال القرنه والاتعاب، ها هي 60 درهم ديال. تنجيو لهنا كنحيدو كيلو ديال الكسور، كنجيو لهنا كنحيدو 2000 فرانك ديال القاعد. زيد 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 زيد. يعني اخوتي اللحم ماشي تيطيح ب 40 درهم، اللحم كيطيح ب 57 درهم ونص تقريبا. ولكن كنطلبوا من الله ومن هاد الجزارة تا هما يرطبوا يديهم واخا تفوت هاد الازمة، يديروا بعدا واحد 10 دراهم حلالا مطيب. هادشي اللي كاين، الحقيقة في الدقيقة. والسلام عليكم.